رجعنا يا حسام. بدي أعرف كل شي. شو بدك تعرف بعد يا حسام؟ هالاسم وهالعيلة من وين؟ شو أصله؟ يا حبيبي سكر على هالقصة بقى. ما رح سكر قبل ما أعرف مين بيي. أمك قاعدة حدك، شو بعد بدك ببيك؟ بدي أعرف أهلي، بدي أعرف عائلتي. خلصنا بقى، سكر على الماضي وما بقى تفتحه. روح اهتم بدرسك وبجامعتك. بهمني اهتم ببيي، بأهلي، بعائلتي، فبدي أعرف مين أنا وابن مين بكون. أمك هي أهلك وعائلتك وأصلك. هاي؟ هاي منا أهلي. منا أهلك؟ لك شو عم تحكي أنت؟ هاي اللي اهتمت فيك وربتك وتعبت عليك. يعني ما بدك تخبريني مين أنا؟ قلت لك كل شي بعرفه. بس أنا رح أعرف كل شي، كل شي، وبطريقتي. ابنك جن يا فدوى، جن. شو بدي أعمل يا سهيلة؟ مضطرة إني أتحمله أحسن ما يتركني ويفل. أكيد بكرة بس يعرف الحقيقة رح يفل ويتركك، والله أعلم شو معقول يعمل بحاله كمان. الله يستر يا سهيلة، الله يستر. ليش طفيت التلفزيون؟ بدي احكي معك. بشو بدك تحكي معي؟ بدي اعرف اهلي، بدي اعرف بيي وين. حسام، بيك مات، مات من زمان، مات وشبع موت. بترجيك خلص، خلصت من هالموضوع بقى، قرفتني. لك فهمت، فهمت، فهمت انه مات، بس لهلا انا ما شايف صورته، ما بعرف شكله، لك اهله ما بعرفهم. بدك تروح لعندهم؟ مش مزبوط، ما تحكي معي هيك، لا. كيف يعني؟ هالحكي كله مش مزبوط هيدا. ما فيك تضلك متشبث. لا، قلت لك الولد اللي ببطني ابنك. لا مش ابني. لا ابنك، وبدك تسجله على اسمك كمان. مش ابني وما رح سجله على اسمي. لا بدك تسجله على اسمك، وبدك تتزوجني كمان، والا بتشك عليك. تشك علي؟ مش ابني تشك علي؟ طيب رح احط لك مبلغ بالبنك، بتعيشي انت وابنك وبترتاحوا، ماشي؟ إذا هيك اختلف الوضع، ماشي. لك احكي. لا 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 حسام، لا ما فيك حبيبي، ما فيك، ما فيك تروح لعندهم بالمرة. بيت أهلك بعاد كتير، بعاد كتير، مش من هيدا البلد. حبيبي أنا أمك، أنا أهلك، أنا كل شيء بحياتك. من وين ما كان بسافر لعندهم، بدي اشوفهم، لأهلي بدي اشوفهم. حسام ما فيك تسافر، أنا أمك. أنت مش أهلي، أنت مش أهلي، مش أهلي. ما بدي شيء، ولو بدي شيء أكيد ما بطلبه منك. لكن من مين بدك تطلب حبيبي؟ يا ريت الموت كانت إلك وخلصت منك. شو بدي خبرك تخبرك سهيلة؟ كل يوم على هالحالة، كل يوم نفس الشيء. كل ما أقول إنه تغير بيرجع بيعمل شي بيرجعني للصفر. سهيلة أنا تعبت، تعبت، وما إلي حدا غيرك، ما تتركيني. أنت الوحيد اللي بقدر خبرها كل شيء. أنا تعبانة. لحظة شوي. حسام، ماما معقول تظهر من دون ما تقلي إنك ظاهر أو حتى تسألني إذا عايزة شيء؟ أنا كم مرة صرت قايل لك أنت ما خصك فيي؟ أنا بظهر ساعة اللي بدي ولوين ما بدي، وإذا ناقصك شيء روحي أنت جيبيه، أنا ما بشتغل عندك. سمعتي سهيلة؟ سمعتي كيف بيحكيني وكيف بيخنقني؟ أنا كثير تعبانة، ما تتركيني. طيب برجع بحكيكي بعدين، مع السلامة.